معنا أوزناجي لاعب فريق نصر حسين داي ولاعب سابق في اتحاد بلعباس. أوزناجي، نتيجة تعادل اليوم مرضية؟ Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر هذا الجمهور، toujours نظل نشكرو تاع بلعباس، ونشكر هذا الجمهور تاع النهد اللي جاونا ثاني sacrifiaو وجاو. الانتصار هذا كما يقول حنا نديرو انتصار parce que درنا ربحنا ماتش اللي فات، كنا هنا ن confirmer، والحمد لله انا confirmé بلي رانا à la hauteur. هذه هي، هذه النقطة تساعدنا حنا. ما هو سر أوزناجي هذا الموسم خلال تسجيل أهداف مع فريقك نصر حسين داي؟ انا السر تاعي دعوي الخير تاع الوالدين، surtout ماني، هذه هي، نشكرها بزاف المناسبة هذه. هذا هو السر تاع يخطوك هذا الاخر ما دير والو، الحمد لله. كيف ترى فريقك اتحاد بلعباس هذا الموسم؟ ان شاء الله كما يقول لك نخلوهم في ال maintien ان شاء الله، هذا هو l'essentiel، parce que باش تخدم équipe واحدة اخرى ان شاء الله العام الجاي. نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. ان شاء الله، السلام عليكم.